السلام عليكم ورحمة الله، معكم عباد وجيتكم فيديو جديد عن Black Clover the شو Opening Fate، مدري شو كان اسمه، ليش هون اسمه غريب؟ هي مو Rising of the King اسمه المفروض. المهم اليوم راح نلعبها لأول مرة ل Black Clover. هلا إذا في ناس بدها بث بنعمل بث كمان نلعبها هنيك معاهم، بس خلينا نشوف أول مرة شلون راح تكون لعبة Black Clover وهل راح نضل نلعبها ولا لا. بقى خلينا نبلش. يعني أنا كتير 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 متحمس. شو هاد؟ شو بده يعني يعمل هون؟ Your age determine how much you can pay in a month. Please enter correct birth rate. لازم تحط شو اسمه؟ 1992 شهر 6 أو 6 16 شهر 6. إن شاء الله ما نحتاج ندفع اللعبة. حاجتني ألعاب. حاجتي دفع. خلينا نبلش. هل أنت متأكد؟ إيه متأكد. من تاريخ ميلادي متأكد، 16/6/1992. هي قبل 10 سنين ولا بعد 10 سنين؟ هي شكلها قبل 10 سنين. نعمل skip، نعمل skip. صح، هي كانت شو اسمه open world جاز. يلا خلينا نبلش. بالماوس كل شيء. بدنا نظبط شو اسمه، شو المهمة؟ خلينا نشوف شو المهمة. Quest screen, quest information, currently progress display. Two boys who grew up in church of Hagi village. The story of Ta اللي هو أستا and Yuno begins now. Okay. خلينا نروح على المهمة. ال animation حلو كلعبة، بس مشكلة احنا شايفين لعبة هونكاي قديش ال راح اخليكي سعيدة، لذلك تزوجيني. انا اختكم كلياتكم. ايش راح تضربوا هلا البوكس تبعها؟ ما راح استسلم. ملح زيادة على اللزوم قالت له. قبضة العدالة هيك كانت اسمها. مشان ما نحرق على حدا خلينا ما نشوف القصة كاملة. ثواني بس. الو الو الو، والله تمام الحمد لله، شو اخبارك؟ تمام الحمد لله. بدي كل شيء، بس هلا يعني بس بدي على الاقل شو اسمه ال octopus عشان اقدر فوت شوف الشباب شو عم يعملوا. فيك تبعث لي كمان ال link اللي فيني فوت عليه على ال octopus لو سمحت، مع ال user وال password. يسلموا اليدين. يا لا حول ولا الخير، السلامة، bye bye. لازم نشتكي عليك يعني. Okay اللعبة جدا عم تعلق. صح، خلينا نشوف هلا اذا فينا نشيل ال شو اسمه، نشيل هاد، نوقف هذا لانه هذا اعتقد كثير عم ياخذ من الانترنت تبعنا. Okay نمشي لعند لعند هاد. بدي اقتله اول واحد له. حتى هذا عنده نار. ما راح نشوف اي story، مو ما حنشوف اي story، بس هي ال story already. لحظة، yep. بنظبط الاعدادات من هلا مشان ما والله خلينا نظبط الاعدادات من هلا. ثواني. Subtitle for general tab. Control the move direction in the game. طيب شو استفدنا منها؟ Suitable for general tab. Control the move direction of the game. okay، هي بدنا اياها هون مبدئيا. في شيء تاني حاليا، بس هي خلينا نشوف زبطت ولا لا. ياه، okay، شوي شوي بنظبطها واحدة واحدة. بالسحر تبع الريح تبعه. يونو، يونو، ما بنسى اسمه يونو انا. راح يكون مع ملوك مو ملوك السحر، راح يكون مع تبعات السحر، نسيت شو كان اسمهم. مع chapter 1. حلو، اخذنا جوائز. اوه شو هاد؟ نربح جوائز. شو ما فيك تحرك بالماوس يعني، بس سيدا؟ هاد شو بده يعطيني مهمة؟ okay هلا يونو صارت عم بس F نفس شو اسمه نفس هونكاي. سيناريو، شو عن السيناريو عم يحكوا؟ هي بعد 3 سنين لما بدك تاخذ كتب كتب شو اسمه؟ كتب السحر. خلينا نشوفها. هي المكتبة تبع الكتب السحر. مشان تاخذ ال grimoire. عم لك اذا اخذت ال grimoire راح اصير اقدر استخدم السحر. هذا اول واحد، مين حياخده؟ شلون بدي هي ما بينها؟ ما بدي هيك تضل موجودة على الشاشة. ما عم يجي لي كتاب. حظوفك المرة القادمة يعمل له أو بالسنة القادمة. هذا كتاب يورو. 4 صفحات. يوتسوبونو اللي هو 4 ورقات، شو بيسموها هيك شيء. يوتسوبا 4، يو 4. نفس عامل لك امبراطور السحر. شايف، بعرف ترى صرت اعرف منيح ياباني. سوف اصبح ملك القراصنة. ملك السحر او امبراطور السحر. انتظرني، سوف اصل اليك. انت ال rival تبعي. rival. ありえない انه مستحيل او شيء هيك. هذا الشرير الاول اختفى. عم لك لقيت صيد كبير بال شو اسمه، قرية صغيرة نفس هي. ليش ما فيني اتحرك بالكاميرا يمين ويسار؟ هذا شيء جدا غليظ. من أنت؟ صار لي الكتاب تبعك. هلا ما نروح ننقذه نحن وناخذ الكتاب تبعنا. ياي. اوه بص حلو كتير. هي لازم نشيلها بعد هذا القتال، بنشوف اذا فينا نشيلها. nice، ترى ال animation حلو والله. نختاره له. حلو. هلا هو والسلاسل تبعه. شو هاي؟ خلينا نقرا. cool down اعتقد. Breath of skill require a certain number of turn. يعني كل دور فيك تعمل، كل دورين فيك تعملها مرة. okay. هاي كمان لإله. هاي اعتقد كل مرة فيك تستخدمها. هلا دوري. ايوه شايف كل يوم فيك تستخدمها. ولا لا هاي مين نختار؟ نختاره له. هلا هو راح يعمل عليه ultimate. اوه كثير قوية الضربة، هيك عم يحكي. عم لك هذا ساحر من برا القرية، ما حقدر يهزمه. خمسة يا عفو الله. اشعر بدني، اشعر بدني يا عفو الله، اشعر بدني. خلينا نعلي الصوت شوي. لك ما عندك سحر، شو هاد؟ ايوه انا بدي هذا المعلق. الامل والحب والصداقة او شيء، نسيان شو كانت؟ الأربعة الحظ، والخمسة أكوما الشيطان. يا عفو الله. شو هي؟ نقرأ مشان نفهم شو عم نعمل. Asta remove debuff with a skill. Powerful attack are possibly as many time as you have unlocked. Powerful attacks are possible as many time as you have unlocked. Okay. بنكنسل له اياه. اوه كنسلناها. صار معنا ال SP تبعنا كامل، هو ال magic damage تبعنا. هلا صار فينا نعمل هي عليه، هي ال ultimate تبعنا بدها 8 SP. جاهز. حتى لو ما عندي magic راح صير امبراطور السحر. عدم الاستسلام هو سحري، والصراخ سحره الثاني. عنده سلاحين، واحد عدم الاستسلام والسلاح الثاني الصريخ. حتى ما بدك تستخدم. طورت عضلاتي للدرجة ال max او هيك شيء. شوف ال grimoire تبعي. عيونه. انقذني للمرة الثانية عم يقول له. راح رجع لك الدين تبعك يوما ما. بتتذكر وعدنا القديم؟ فكرتك نسيت الوعد، هيك عم يقول له. جاز جاز لنرى من سيصبح امبراطور السحر. المواجهة مو المواجهة، شو معناها؟ شو مواجهة او هيك شيء، نسيان بالضبط شو معناها. اي شو؟ هون اخذنا يونو. الصوت بلش يصير عالي. okay اخذنا يونو واخذنا هي الحركة SSR. هي شو؟ خلينا نشوف شو بتعمل. SSR skill page activate passive skill when equipped with all classes. فيك تعملها passive. هي شو بتعمل؟ Increase all attack power by 10%. اوه Breath of Darkness بتعطي اي واحد بتلبسه اياها، وفيك تحطها على مين ما كان، بتعطيه power 10% زيادة. هلا شو عم يشرحوا لنا؟ على الشخصيات هاي. هذا استا، هاي حركاته، وهي ال passive skill. تعال نقرأ أحسن مشان ما نفوت بالحيط. Equip the skill page will apply passive skill effect. يعني كل واحد عنده 2 passive skill ولا 3؟ نحط له اياها. Okay. هي شو بتعمل؟ لحظة شوي. Skill you can check the active passive skill here. وهون طيب هي شو؟ Skill page active. If you equip Asta's mage skill page, R mage skill page, the buff effect will be applied. سوكو. ما فهمت شيء بصراحة. المهم هي شو بتعمل؟ تلفلو؟ اعتقد level، هي بتلفل. You can strengthen your mage by using experience potion. Okay لازم اعلان. لا يلا max، بدكم يعني استخدم max. صار level ه 3. اوه زاد كل شيء. Okay هذا العالم. اوه شو هاد؟ لا تلاقي في قرية لإلك تقعد تبني فيها. أو هي القتالات. هذا قتال. Okay بيعطيك موارد. ما حقعد شوف، عشان هيك بدي اياها انجليزي. يا عفو الله الغلاظة، اقعد ترجم كل كلمة وكل شيء اعلان وقصص. شو صار؟ في بيناتهم link. خلينا نشوف اللينكات شو بتعمل، لانه اصدقاء. Partner mage have partner icon، partner mage can use co-op skill. مشان ال co-op skill. نبلش، بدنا واحد. معناها شكلها بدها اللعبة stamina كمان. لا، حتى ال fight ات اللي بالشوارع بدها هن ضربونا اول كمان. شو هاي؟ هاي ال co-op skill اعتقد. Yuno special move neutralize the enemy. As skill can make you faint. يعني فيك شو اسمه مثل بيغطنوا neutralize، ما فيهم يعملوا حركاتهم. كاسيماكو يعني الريح هذا. هلا نستخدم هاي على هاد. شايف صار المفروض ما يقدروا يتحركوا. هلا صار دورنا مرة تانية. AOE حلو. ليش هن دائما يضربونا؟ وليش كثير بطيئة الضربة؟ حلو اخرناهم. هذا ال co-op هلا بنشوف. If you have partner mage, a partner icon will display it. Use the cooperation skill. Okay. شو هاي؟ راح يستخدم راح يستخدم 6 من اصل 8. Okay. اوه جاز. هلا بيقولوا لنا الالوان وشو فائدتها، لانه كل واحد عنده لون. هذا عم يهيل اعتقد. هلا الالوان ولا مو هلا؟ انا جريت على هاد. حلو قتلناه. Great على هاد و good على هاد. نعمل على هاد مشان ما نخليه يتحرك، ما نفع ال effect. كثير بطيئين، ما فينا نسرعها. هيك نقتلهم الاثنين. حلو. بنرجع بنهيل 100 كل ال fight وانا غلطان. ما حقعد اشوف كل كلام بفهمها. فتنا على قرية تانية. ايه فتنا على هذا المكان، هذا المكان اللي بنتدرب فيه. جاني كان اسمه جاني، جاني، جيني. جينا. Skip. اللي بعده. ليش ما فيني اتحرك؟ وأنا مو عرفانة. شغلات بالأرض. حلو، بتعطيني XP. ممتاز، كمان واحدة XP. شكله بك عامل لي انه جمع شيء. خلينا نشوف المهمة شو هي. هو اخذنا عليها لحاله. بطاطا. لازم نجمع موارد. جمعنا بطاطا، بطاطا بتعطينا level اعلى شوي. رايحين هلا على Clover City. okay شو هي؟ اوه هي ال banner. حلو. شو صار؟ هذا شو معناها البنفسجية؟ اوه اوه هذا موجود. مين هاد؟ او كرت كمان، كرت تبعه، هذا مو كرت تبعه؟ وقع الغليظ. ما ها ها مدري ايش كان اسمه، فها ها. هاي حركة ايش كان اسمها هذيك ال tsundere؟ كمان شخصية تانية؟ ابو نظارات. هذا كارت. هاي شخصية. اوه شخصية مرة حلو. دوب فورا دوب. نيسان. هي قوية. اها لحظة خلينا نقرأ، لأن أنا سمعت أصحابي يعملوا لي فيك تعمل reroll من هون. أهو friend who will become team from now on. okay إذا ما عجبوك فيك تعمل لهم شيء، أعتقد عم يقول لي. Alright, let's keep pushing forward. okay هي هي بقى. شوفوا عندك واحدة من أصل 20، بس فيك تعمل شغلة. شو هي؟ إذا كبست save بتحفظ هي الحركة، فإذا بدك إياها وعجبتك، لأنه هذا أنا سمعت عنه إنه قوي، بقى بنعمل لها save إنه بنحفظها. بقى كل ما تعجبك واحدة من 20 اعمل لها save، بس فيك تعمل لوحدة أعتقد save. ثواني خليني أقرأ. أعتقد المفروض فيك تعمل لوحدة save. Result confirmed. If you select one of save gacha result of current gacha result and tap confirm gacha result, you will acquire the mage skill page according to the gacha result and redeem the gacha to terminate. okay ما بدنا اياها، خلينا نشوف اللي بعدها. اوه فتحت عينه. كمان واحد SSR. حلو، مين راح يكون؟ هي الدكتورة كمان، هي بيقولوا عليها كثير قوية. لا بناخذ هي، بناخذ هي جاك. خلينا نشوف، اكيد متأكدين. okay هلا بنرجع لبرا، بنفوت لهون، بناخذ كل شي هون. ليش ما فيني اخذ هون؟ 10 10 10 مع الشخصية هاي. okay شوف البانرات بقى، بدك 800 من هي رح تسحب على هي ال banner. هي فيك تسحب عليها قد ما بدك، فيها استا ويامي وهي البنت. وهون في بس يامي، يا عفو الله يامي ما احلى. هذا غير يامي هاد. okay وهون هاد نفس التيكتات، وهي بعد 200 بيعطيك شو اسمه. خلينا نشوف. okay نفسه فورا طلعنا من دوب لحقنا. okay على اي banner نسحب؟ على banner يامي ولا banner هاي، ولا banner هاي، ولا اكيد مو هاي، هاي ال free. شو عم يقول لك هون؟ شو هي الكلمة؟ available. نجرب نسحب على هاي بالتيكتات اللي معنا. فتح عينك، ما فتح عينه. يا عفالة دوبات، من هلا بلشنا دوبات. نعمل multi تانية. افتح عينك احسن ما اكسر لك اياها لعينك. ما بدي افتح عينه. كم دوب هالمرة؟ 4 دوبات. wow. اخر multi. افتح عينك. ما بدي افتح عينه. عرفت ما بدهم شيء يتغيروا، كله دوبس. قلت لكم كله دوبس. nice. okay okay. نرجع لورا. هلا شو بدنا نعمل؟ team. okay هلا هون بيعلمك انه good great. الازرق قوي على الاحمر، الاحمر قوي على الاخضر، الاخضر قوي على الازرق. okay هلا هذا اخضر معناها قوي على الازرق، ما في ولا واحد ازرق معناها هو قوي على نفسه. جاك زاريبر. حلو، single target. اوه خلينا نشوفه لأول مرة. جاز عمل عليهم bleed هي ولا شو؟ انت مثل قلتك. بنعمل هي على هاد. crit كمان جاب عليهم crit. نعمل هاي على هاد. حلو كمان ضربنا هاد. خلينا نجرب هاي الحركة. هي شو بيعمل boost لحاله؟ عمل boost لحاله. منيح قتلناه. على شكله قوي اللي بالنص. بدي اروح انا شبينة. نضرب على هاد. حلو نجرب ضربته. نعمل هاي على هاد. كأنه overkill كانت هاي. ما مات حدا منهم، ليش؟ فيها ضل واحد. هلا هو راح يضربنا. ايوه واخيرا، واخيرا لقينا السرعة وين؟ سرعناها هلا. حلو. ما في داعي نلعب اكثر من هيك. ولا في وحش تاني يعني مثلا؟ لا خلاص. ولا هي هي. World عالم 3. اعتقد معناها لازم نقاتل هدول مشان نخلص هاي. بس قبل ما نقاتل هدول ما فينا نطور الشخصيات تبعنا؟ مو هاي، هاي. طورناه. هاد شايف فيني طوره. اوه زاد رانكو. فيك حتى تحط لشخصيات تانية. ما اعطونا لسه هون. okay طيب استا، استا عنا له شو اسمه؟ ما عنا له. نطور هذا ويها مدري شو اسمه. لا ما في داعي. هيها مش لأحسن شي هاد اعتقد يعني. خليه على كل حال. لا بس R والله حغيره شكلي، راح احط SR الدقة الجاية. انا ما بطيقه هذا انه. منيح one shot عم نقتلهم. هي قتلوا، ممتاز. هلا بقى بنعمل التيات. قتلناه. بالغلط بالغلط والله بالغلط كبستها. خليها فوق هاي. نعمل هيك. ليش استا كتير ضعيف؟ واخيرا بصراحة شوي قتال تبعه ممل. انا هيك حاسس، ما بعرف. صح، رايحين ركض هنن. يا والله ما احلى العالم تبعه، حلو Black Clover. اوه شو هاي؟ battle pass. شو هيعطونا هون؟ صار معنا حق multi. لا خلينا نخلص اول شو اسمه؟ نخلص اول وحدة. جايز شوف مين حاطين. هاي الشراء لما تشتري ولا شو هاي؟ اوه guaranteed اعتقد هاي، اعتقد هي بشراء. ايوه لما تشتري فنان. مو على اساس 800؟ هي بفلوس. okay بفلوس هي. فكرت جيمات اللي معي 900 gem اللي معي. شو يعني هي ال banner ما فيك تسحب عليها؟ هي friend point اعتقد. خلينا نروح على امتحان السحر ونخلص امتحان السحر وحاجة اليوم. متحمس هو لحتى يعمل امتحان السحر. في شي هون عم يصير. خلينا نروح لحالنا لعندهم. هذا يوليوس مدري شو كان اسمه. منيح اخذنا كم شغلة. ليش ما في يروح يمين يسار؟ يمكن انا عندي شي غلط بالماوس تبعي، ولا هو هيك ما فيك تروح لا يمين ولا يسار؟ ما فينا نركض حتى كمان. اوه صندوق. 100 gem ممتاز. تحسها بهيك بتشبه شوي One Piece Fighting Path. في صندوق هون. 1000. صندوق تاني. اعتقد هو فيك تروح يمين يسار، بس انا مو عارفان شلون بالماوس. هاي صندوق ثالث، شايفينه ليكو. بعد هذا الصندوق خلص بنصير بنخليه هو ياخذنا وين ما بدنا. باقي لنا تنتين وبنطلع نسخة من استا. اعتقد بروح بمتحن امتحان السحر. اي والله الله يرضى عليك، بدنا نمتحن امتحان السحر. test بكتب العربي. انا اعتقد اسمك، شو اسمك؟ خلينا نقول جاك، جاكو، جاك بس خلاص. اعمل لك في حدا already مسمي هالاسم. طيب عباد، مستحيل حدا يكون مسمي عباد. ايوه لحالي. انا كثير منزعج اني ما في اروح شوف الشاشة كلها. لازم من النص. لازم من النص. سيناريو. ما في صندوق، ما في شي هون، ما في شي. اعملوا معك شو اسمه كتاب، كتاب 4 نجوم او 4 ورقات. هدول شو اسمه اللي بيوقفوا على الناس اللي ما عندها سحر كثير. شوف عملك ولا طير واقف عليه. 4. أكيد عليك وشه مليان. جاز. يا ميسان يا فضل يا ميشو جاز. جاز يامي. هلا اختبار اللي توقف على شو اسمه؟ هذا ليها مدري ايش كان اسمه. هذا سيلفر مدري ايش كان اسمه، اخوها لنيل، نيل كان اسمه ولا شو؟ شو اسمه هذول؟ كيشيدان، فرسان السحر. عم لك مستحيل يجي ملك السحر على هذا المكان. راح نقاتله اول واحد. بص. لازم استر حاله. لكن تعال نلفله اذا فينا نلفله. فيك تختار اي واحد، اكيد لكن حختار جاك. ايوه. لازم تلعبها باستا. لازم تلعبها باستا. لازم. اعمل لك الناس وطلع لهم. يا ريت نقطع على الاقل كان فيني اقويه. بحط كرة على حاله هلا ونحن بنكسر له اياها. شو عم يحكوا؟ خلينا نفهم. Press and hold the skill button to check the skill information. ممتاز. كمان نلعب فيه بيعطينا قلوب. Easy. يا عفو الله ما احلاها. جاز. ما استخدم سحر، عمل له. ملك ما عنده سحر وبده يصير ملك السحر او امبراطور السحر. جاز جاز جاز. هلا لازم نروح. شو الرسالة اللي جتنا؟ هي السمك يا رب تكون شيء. ما اخذنا شغلة. حلو، نروح عليه بعدها. يلا هي شو يا ترى؟ هلا يامي يونو ضده. فين فرجيك الفرق بين البشر العاديين والإحنا. اللي سوينا فوق زادت، كانت قبل شوي 4 صارت 6. هذا شيء جيد. نعمل أول شيء هي على هاد، ناخد. اوه عم تعطيه شيء، معناها بدي واحدة مشان اقدر اعمل ulti. المفروض هلا عندي صار ulti. قديش صار HP؟ هلا نحن بقى بنعمل عليه. كاسي ما هو تورنيدو. ما قتلته حتى. يضرب ضربتين هو. هلا نعمل هاي. Perfect. زاد level ه، ممتاز. صار rank نا 2. حلو، وال stamina تبعنا زادت، معناها بيزيد ال stamina كل ما ترفع level ك. هاي على اساس كان من النبلاء. فاز على واحد من نبيل بلحظة. هيك انتهى الاختبار. طيب يونو كلهم بدهم اياه اعتقد. مين بده اياه؟ كلياتهم، حتى اللي نايمة. أنا كثير بحب هي اللي نايمة. الفجر مدري شو اسمهم هدول. راح نوقف هون هلا وما حدا ياخذنا. الموسيقى طبعا سفاحة. ما حدا رفع ايده. يامي، يامي سما. جاز خلاها هذه نروح ارجع اشوفها للقطة هي. يامي مو محبوب بلاك كلوفر. يوم ما سأصير okay. كينيتا حلو. مشيروي. تعال على الثيران. ما بتقول لا حتى. جهز حالك. فرجيني يعملوا يوم ما فرجيني شو حتصير امبراطور السحر او ملك السحر. جاز. هلا بروح بحكي له لايامي، لا مدري شو اسمه هذا. شفت انا وياك صرنا مع بعض. لبس لهدول. شو هاي؟ شو بعمل بهاي؟ باخذ 3. okay. خلينا ناخذ هدول اول شي. هلا هون اذا اخذت 7 باخذ هدول كلياتهم. okay next. خلصناها. شو هي؟ okay ضمن season 1 على اساس. okay ليه خلصنا؟ بده يروح يعرفنا هلا على الناس. خليتني انطر كثير. هلا بدي قاتل، شو اسمه؟ اليانكي، وبدي قاتل نيل. نيل كان اسمه ولا شو؟ نسيان. بنخلص chapter 1 بنوقف. هلا بدي قاتل اليانكي. كمان بس هو. طيب ماشي خلينا نقويه. مو من عن طريق هاي التطويرة الثانية. لحظة. صار معي 12 منها. حلو 9 منيح 9. انه هو اللي ضدي 6 اعتقد، شفت مكتوب 6 عليه. فخلينا نقتله. طب لشو ال stamina الثانية؟ ليش ما بيلعبوا قبلي؟ ممكن اعرف؟ شو عم يقول؟ The boss will use special move when the special move gauge is filled. okay. special move تبعه لساته مو full. نعمل فورا هاي، نعمل فورا هاي، اسمه full. هيك سودنا دفاعنا. نعمل هاي. حلو. اعمل ulti. منيح اللي حاطين على حالنا، بس عملنا burn. ممتاز. ليش هي الحركة عم تعمل damage أكثر من ال ulti؟ ممكن أعرف؟ crit weak وقصص مليون شغلة عم تعمل. راح موت. مخ استا اشتغل 10 مرات اكثر. لكن جسمه ما استسلم وردات فعله زادت. رجع له اياها. جاهز. أول مرة بجرب سحري على حالي. هاي شو؟ ليفلي هاي. هلا نيل، اعتقد نيل كان اسمه ولا شو البنت. فبس هون بنكون وصلنا للساعة من اللعبة. اللعبة بصراحة جميلة، لحد الآن ما شفت شيء بصراحة wow يخليني انه أوه لازم اضل العب اللعبة وادمن عليها، بس جميلة، وخاصة Black Clover راح تكون جميلة، وخاصة انه شركة كمان معتبرة فيك تحكي، ان شاء الله تكون جميلة وتضل حلوة وتعجبنا. بالفيديو القادم ان شاء الله راح اشرح لكم فيه كيف تعمل reroll، بنشوف حساب ممتاز يطلع لنا فيه اكثر من شخصية، ونشوف راح نكمل باللعبة ولا لا باليابانية، لاني انا 90% اذا ما كان حظي جبار باليابانية ما راح كمل، وراح انزل يمكن 5 فيديوهات اشرح فيها بعض الشغلات اللي الناس بتضل بتسالني عليها، بعدين نوقف ونستنى ال global، بس تنزل ال global ان شاء الله بنلعب بشكل كامل. بس هون بكون سمعت اليوم، تكون استمتعتوا فيه، استمتعتوا فيه، لا تنسوا like الفيديو، تشوفكم على خير جديد، نشوفكم على خير فيديوهات ثانية. مع السلامة.